السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله يا ربي. اليوم البنات ان شاء الله كيف كتشوفوا معايا غادي نقدم لكم واحد الكرص البنات او قريش اسمهم كيف ما بغيتو تسميوهم. المهم كرص اللي هما ساهلين البنات، بلا بيض بلا حليب. كيف كتشوفوا معايا ما كاينش البيض ما كاينش الحليب، يعني كرص ساهلين ومكونات بسيطة وكيجيو غزالين وكيجيو هكذا مقطنين من الداخل، كيجيو البنات رائعين. المهم البنات ما علينا، غادي نبدا معكم بالمقادير اللي هما ساهلين كيف قلت لكم. عندي هنايا 600 غرام ديال الدقيق، عندي هنا 600 غرام ديال الدقيق، عندي كاس ما عامرش كيف كتشوفوا ديال السكر سنيده، عندي كاس ما عامرش ديال الزيت، عندي جوج معالق كبار ديال الزبدة مارغرين او اي زبدة عندكم متوفرة غادي ديروها، عندي معلقه كبيرة ديال الخميره الفورية هذا بالبرد، معلقه كبيرة تكون عامرة، عندي هنا معلقه كبيرة ديال الزنجلان، وعندي الملح. يعني هادو هما المكونات، وعندي الماء الدافئ باش نجمع العجين ديالي. ها نتوما البنات هنديرو غادي الملحة ساهلين، عندنا خمارة ديال الحلوة لا حليب لا بيض. المهم كندير هنا زنجلان، سكر باش كيجيو حلوين ما يجيوناش هكذا معجنين، خميره والزيت. هانتوما البنات والزبيده، كلشي كنديروه في دقه كلشي، وكنبداو بسم الله، نبداو على بركة الله. كنبدا كنمزج الخليط ديالي، كيجيو زوينين البنات هاد الكرص. خصني نمزج الخليط مزيان حتى كندخل ديك الزبيده. هانتوما صافي. ودابا غنبدا نضيف الماء الدافئ هانتوما، ونجمع تكون العجينة مرخوفه البنات، ما خصهاش تكون العجينة قاصحة. هانتوما غتشوفوا، هانتوما انا غادي نحاول انني نرخف العجينة وغندير لكم البنات غير شوية، يعني ماشي غادي نقول لك غادي ندلاكم بزاف، شوية. هانتوما كيف كتشوفوا هانتوما العجينة كتكون مرخوفه، وكنبقى البنات غير هكذا، يعني ما تحتاجوش انكم تبقاو ديروها فوق طاولة العمل وتبقاو تلكوا غير ها. انا غنبقى غير ها حتى غادي تقادي العجينة غير ها تبقاو. هانتوما البنات كيف كتشوفوها راها مرخوفه، وحتى لا تجمعات لكم البنات راه ساهله، يعني راه ما فيهاش تلك بزاف. انا غنبقى غير هكذا. هانتوما البنات غير بحال هكا فهمتي، هانتي هكذا كتبقاو ديروا لها غير ها، هي راه تبارك الله راها مع داك الزبيده والزيت راه مدلوكه غير بوحدها. هانتوما البنات كنبقى غير هانتوما البنات كنبقى غير هكذا، ها غير كندخل ليها غير الماء بحال هكا. كتبقاو على هاد العملية البنات، ما تحتاجوش انكم تدلكوها بالكف ديالكم، غير ها بحال هكذا البنات كيف كتشوفوا. اي ما غنبقى على هاد العملية بحال هكا تقريبا شي دقيقة صافي ونطلع. البنات كيف كتشوفوا معايا انا راه بقيت كنديرها غير هكذا. هانتوما البنات يعني راه باش تاكدوا انا راه خدمتها غير هنا، هانتوما غير هكذا غير بهاد الطريقة، يعني تقريبا مده دقيقة، وكتكون العجينة هكذا مرخوفه كيف كيبان لكم. كنخليها هنا هنايا فين خدمتها كيف قلت لكم، يعني ما محتاجوش تبقاو تدلكوها بزاف. غادي ناخذ الزيت بحال هكذا، وغادي ندهن هنا الوجه ديالها كيف كتشوفوا على هذا الشكل هذا. غادي ناخذ البنات واحد البلاستيك، اسمحوا لي نجبدها، بلاستيك عادي ولا هذا لا السلوكان، غادي نغطيها بحال هكا البنات كيف كتشوفوا معايا، وغادي نخليها حتى تخمر مزيان، تخمر البنات وتضاعف الحجم ديالها ونطلقها. البنات من بعد ما العجينة ديالنا تضاعف الحجم ديالها، البنات سمحوا لي راه انا النبل ولا خمرات، وعاودت هبطتها غير هويتها وعاود خليتها خمرات المرة الثانية. سمح لي باش كان كيحسب لي كنصور وانا ما كنصورش، يعني سمحوا لي من هاد العملية. ضروري انكم ديروها، تخليوها تخمر النوبة الاولى، تخمر مزيان، تضاعف الحجم ديالها، ومن بعد عاوتاني تهبطوها تهويوها وتعاودوا ثاني تخليوها تخمر. ها نتوما البنات كيف كتشوفوا معايا، ها نتوما ها هي شوفوا كيفاش كتجي البنات، كتجي هكا مهويه يعني ما مدلوكاش بزاف كيف كتشوفوا معايا. غادي ناخذ هنا الزيت، وهنا البنات خديت واحد الطاوله درت فيها هنايا الورق اللي ما كيلصقش كيف كتشوفوا. غادي ناخذ البنات العجين ديالي. ها نتوما البنات كتشوفوا راه مدلوكه يعني واخده حقها، يعني وغنبقى ندير لها هكا البنات، ما غاديش نديرهم صغار. ها نتوما البنات شفتوا الحجم اللي درت انا، وانتم كيبقى لكم اختيار الحجم اللي بغيتو غادي ديروه. وغادي نبدا هنا غادي نكمل البنات الكمية اللي عندي ونتلاقاو. البنات كيف كتشوفوا معايا انا هنايا خديت الكريصات كيف قلت لكم البنات. هنا انا غنديرهم كبار ماشي صغار، وانتم كيبقى لكم الاختيار. كندير هنا في يدي شوية ديال الزيت وكنبدا تنقلص شوية بحال هكا كيف كتشوفوا معايا. هانتوما على هذا الشكل هذا. بحال هكا. كنتمنى انه يكون واضح لكم. كندير يدي فيها الزيت وتنبقى تنكرص بهذا الشكل هذا. هانتوما البنات يعني ساهلين وما فيهمش العذاب وما فيهمش حتى شي حاجة، حتى في المكونات راهم بساط. نكرص البنات هاد الكمية اللي عندي ونتلاقاو. البنات من بعد ما قرصت القرص ديالي كيف كتشوفوا، يعني عطيتهم حجم واحد ويكونوا هكذايا، ما يكونوش رقاق بزاف وما يكونوش غلط بزاف كيف كتشوفوا معايا. ودابا كيف قلت لكم نتوما لكم الاختيار باش ديروهم صغار ديروهم. انا بغيت نديرهم هكذا كبار. هنا البنات عندي هنا بيضة مع قهوة نسكافيه، قهوة سريعة الذوبان، وعندي زنجلان. وغادي البنات نبدا كندهن هكذايا الكريصات ديالي كيف كتشوفوا معايا، كياخذوا داك اللون زوين بالقهوة. هانتوما كيف كتشوفوا معايا غادي ندهنهم كاملين بهذا الشكل هذا كيف كتشوفوا معايا. نتمنى انه يكون واضح لكم. كيجيو ساهلين البنات هاد الكرص، وكيف قلت لكم بلا بيض بلا حليب، يعني ماشي ضروري يكون البيض ويكون الحليب، وكيجيو مخطنين وساهلين ما فيهمش العذاب البنات. شفتوا كيفاش دلكتهم، يعني الطريقة اللي درت انا هي اللي غتمشيو عليها وغادي ان شاء الله ينجحوا لكم. نتوما كيف كتشوفوا البنات كنحاول انني ندهن مزيان باش يجيونا هكذا محمرين. باش ديروا نسكافيه وباش ديروها كيبقى لكم اختيار، غير هي كتعطي داك اللون هكذايا الكرص كيف كتشوفوا معايا. هكذا كيف كتشوفوا معايا. ماما كتوريني كتقول لي راه باقي هنا. ودابا البنات غادي ندير زنجلان غير شوية هكا، نكرش شوية. نتوما البنات ودابا غادي نخليهم حتى يخمروا ويتضاعف الحجم ديالهم. عادي غنبدا نطيب فيهم. يلا البنات يخمروا يتضاعف الحجم ديالهم ونتلاقاو. البنات من بعد ما خمروا تضاعف الحجم ديالهم كيف كتشوفوا معايا. دابا مسخنه الفران مزيان، غادي ندخلهم حتى كيعاود كيتنفخوا وكيطيبوا ويتحمروا ياخذ داك اللون الذهبي، ومن بعد نتلاقاو في الشكل النهائي ديالهم. البنات ها هما الكرص ديالنا كيف كتشوفوا من بعد ما طابوا. شوفوا البنات كيفاش كيجيو البنات خفاف. ها نتوما خفيف البنات، ها نتوما كيف كتشوفوا معايا. هما تيبانوا لكم يعني البنات بلا حليب، بلا بيض، بلا خمارة ديال الحلوة، بلا والو، غير بالمكونات اللي عندكم. يعني غديروا كرص اللي كيف كتشوفوا هكذايا معايا اللي راهم ساهلين كيف كتشوفوا معايا، كيجيو غزالين وساهلين هانتوما البنات، وكيجيو هكذا خفاف ومقطنين كيف كتشوفوا معايا. غادي البنات نقطعهم قدامكم وغادي تشوفوا كيفاش كيجيو تبارك الله. هانتوما يعني هانتوما شوفوا هانتوما، يعني راه باينين. شفتوا كيفاش كيجيو، ما مدلوكينش بزاف البنات. هانتوما البنات شوفوا هانتوما. كنتمنى انه يكون واضح لكم، غير سمحوا لي الاضاءة شوية ناقصه. هانتوما البنات يعني البنات كيجيو غزالين ومقطنين وخفاف خفاف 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 بحال ال éponge كيف كتشوفوا معايا. البنات الى عجبكم هذا الفيديو ديال اليوم ديال هاد الكريسات هكذا اللي غير بالماء، يعني ما كاينش فيهم الحليب وفيهمش البيض البنات، شفتوا كيفاش كيجيو مقطنين وغزالين ورائعين. واش ديروهم صغار ديروهم، انا درتهم كبار. الى عجبكم هذا الفيديو ديال اليوم البنات ما تنساونيش من like، les commentaires الزوينين ديالكم. البنات اللي اول مرة ينضموا للقناة ديالي عملوا subscribe او abonner، فعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. وشكرا لكم على المتابعة ديالكم، وكنتمنى ان الشهيوات ديالي يكونوا كاين الاعجاب ديالكم، والسلام عليكم.